الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دعاء قنوت. اللهم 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 إنا نستعينك إنا نستعينك إنا نستعينك ونستغفرك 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 ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونشكرك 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 ولا نكفرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع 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 ونترك ونترك من يفجرك من يفجرك. اللهم إياك اللهم إياك اللهم إياك نعبد ولك نعبد ولك نعبد ولك نصلي ونسجد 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 وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن
عذابك بالكفار ملحق. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.